السلام عليكم خوتي، خوكم حميد toujours. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا كاع بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا واحد الامر اللي راهو بزاف شايع في الاونة هذه الاخيرة. الامر هذا الناس اللي راهي تخدع في les jeunes هكذايا، كيما هذا ال jeune اللي راكم تشوفوا فيه الله يبارك. هذا كي تشوفوه هكذا للوهلة الاولى تشوفوا كيفاش داير هكذايا، هذا تقول ذكر. هذا كي تشوفوه هكا تقول ذكر، la taille تاعو كبيرة، راسو كبير منا، وشغل جناحتيه فيهم الاسود. كي قال جابه لي سيد شراه بالجمعة هذه، جابه لي قال لي خويا حميد، واش رايك من في هذا المقنين هدايا ال jeune هدايا؟ انا كي شفتو واش نقول لكم خاوتي، دوك الانسان كي تولي عنده خبره خلاص، انا ما وليتش نجبد نقلب ال jeune في الجناح وكذا. خلاص كي تشوفو خطره تشوف la mandibule supérieure تاعو، تشوف هذاك ال gris اللي فوق عينو، تشوف la face تاعو، تشوف des caractéristiques تاع الذكر والانثى تبان. انا في رايي انا الشخصي هاد ال jeune هدايا انثى 100%، malgré جناح كحل ومنا و la face شابه و la taille. انا بالنسبة ليا واش نعرف هذه انثى 100%، هذه هي. وهذاك الكحل تاع الجناح شكيت في الجناح هذاك شكيت فيه مسبوق. دوك نروح نجيب coton-tige ونجيب l'alcool، parce que même يصبغوه كي دير له l'alcool بالقطن ولا بال coton-tige، اذا ظهر اللون الاسود هذاك عرف باللي مسبوغ. وكاين يصبغوه بصبيغه تاع شعر، تسمى بالحجره السوداء ولا بصبيغه تاع شعر تاع النساء، هذاك même دير له l'alcool ما يبانش. واش نقول لكم خوتي، ربي وكيلهم والله راه بزاف الخدع هذا، والله غير ما فهمناهش كاع علاش. معليش دوك نروح نديرو تجربه تاعنا، وبالك انا راني غلط، بالك نكون غلط، ما دوك انا malgré واش نعرف وقديم في هاد العفسة هادي تاع les surtout les jeunes، كنت نفرق سابات، بالك نكون احتمال نكون غلط. الخطا وارد من الانسان، عادي الانسان كي يكون غلط عادي. نروح نجيب coton-tige ولا l'alcool، ندير pause ونثبت الكاميرا تاع التليفون ونجي. راني جبت coton-tige وراني جبت الكحول هكذايا، دوك نشوفو ان شاء الله. نجيبو برك هذاك المقنين ال jeune، اروح يا صاحبي بالعقل برك، هاوليك المقنين ال jeune. Bon كيما عودتكم كيفاش نقلبوه la face. La face انايا بالنسبة ليا هكذايا، هاد la face تاع femelle. Premièrement la mandibule supérieure و inférieure تاع المنقار c'est un bec droit. انا بالنسبة ليا راهو منقار مستقيم قباله. ال mâle ما عندوش bec droit هكا، عنده la mandibule الفوقانيه اكبر من التحتانيه. هنا ال mâle يجي la mandibule تاعو كبيرة. ال mâle عنده بلاصة تاع ال moustache هنا ما بين عين نهاية العين هنا والمنقار تجي كبيرة. La position تاع العين، المكان تاع العين تاع الذكر عند الذكر الحسون الفرخ صغير يكون شوية بعيد على المنقار. هنا الحاجب تاع الذكر كي تخزر فيه هكا عنده حاجب كبير هنايا هدايا يجي كبير. La femelle كي تشوف تخزر فيها de face هكايا عينيها في زوج يبانو، ال mâle ما يبانوش عينيه كي تخزر فيه de face هكا، يبان ال gris هنايا، يبان شغل هكذا. معليش زيد الراس مدبب، شوف ماشي مبلاطي الراس، معليش. Bon الزعكه راهي شغل هذه باينة تنحت في لاكلي ولا منوضه زعكه لا. نروحو للجناح، الجناحتين هايا دوك نروحو بسم الله. هاو الجناح هنا نشوفو في الكتف، شوف يظهر لك هنايا بلون اسود عادي شغل ذكر، بصح même la plume de pouce، la plume de pouce هنايا شوف ال vide اللي كاين، ال mâle ما يجيش هنا vide، impossible مستحيل. هنايا la plume de pouce كبيرة، le jaune انا اللي دهشني le jaune كبير تاني سبحان الله. وشنو ماشي عريض كيما le mâle. زيد هاد الجناح تاني منا، هاوليك الجناح اللي منا التاني سبحان الله اسود، ها هاوليك طرطق جديد ب noir صح. دوك التجربة اللي راح نديروها حنايا، انا نقدر نشد زاوج هكذايا، نشد له جناحو ونفتح له جناحو au même temps، ها عادي، ونخدم باليد الاخرى. نجيبو شوية تاع l'alcool، هاي ليك، نجيبو قطرة تاع l'alcool هنايا شوية برك، نحكمو le coton-tige تاعنا نديروه في الكحول ونروحو لوين كاين الاسود هذايا. ها هنايا، ها شوفوا خاوتي، شوف، حسبنا الله ونعم الوكيل. شوف شوف coton-tige كيفاش تلون بالاسود، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله يغفر لك. علاه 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 تسبغ، علاه علاه علاش تسبغ في الجناح، علاه؟ شوفوا خاوتي، ها هذا جناح مسبوق، ها هاو ال vert بدا يبان. شوف خسارة راهي مشمخين، الريشات راهم مشمخين. شوف كي نحيت الاولى، شوف coton-tige خاوتي، شوفوا النتيجة. هاكا تشوفوا coton-tige واش صرالو. ها هاو من هاد الجهة، شوف منا ابيض، روحوا الجناح الاخر. ها ما منا نقدر نشد هنايا بيد وحده ان شاء الله. هاو الكتف هنايا شوية، نجيب ال côté اللي من هنا اللي ابيض ثاني، هاوليك، ها نفس الشيء نفس الشيء. علاه علاه علاه، والله غير حرام عليكم، علاه. ها ها شوف شوف هاي الصبيغه c'est du noir كحل، ها مسبوغ، ها والله غير حرام عليكم، علاه. ها أبدي الشك تاعي كان في محله، هذه أنثى والله العظيم غير 100% أنثى هذه اللي كنت تشوفوا فيها. شوف c'est une femelle هذه، سبحان الله. علاش الخدع هذا، علاش؟ هذه أنثى، هذه الصحة تاعها راهي جيدة، صح علاه؟ لماذا هذا الخدع هذا؟ جناح مسبوغ سبحان الله. ها هاي صبيغة، هاي شفتوا ال coton-tige واش صرالو؟ ها وراهو، هاي الصبيغة. إذا هذه أنثى مسبوغة الجناح، وحسبنا الله ونعم الوكيل. والله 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 العلي العظيم راني نحلف برب العالمين، يلي سبقت لهم الجناح هذوما وإناث femelle ات وبعتهم ب700,000 على أساس ذكور، والله العلي العظيم غير ستحاسب عليها عند رب العالمين. وراك كليت دراهم الحرام، وإذا وكلت ولادك بهذوك الدراهم راك وكلت، راك طلعت عباد وكلتهم الحرام، والله العظيم غير حرام عليك. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا خويا روح دي femelle هذه تاعك وتاخذ راي، روح ردها له السوق الجاي، الجمعة الجاية روح ردها له هكذا، وري له الفيديو تاعي، قول له حميد بن يوسف راح جاب l'alcool، هاي ليك جاب l'alcool كحول وجاب coton-tige ومس لها الجناح، قال مسح لها الجناح لقى الصبيغه هكذا، يا الطوليه تاع مقانن هكذا. حبيبي قول له هاي التجربة اللي درناها، ولا ما حبش يبدل لك ولا يرجع لك، déjà ما يبدلكش، رجع لك دراهمك carrément، والله ما تزيدش تشري عليها هاد الخداعين هذوما. حسبنا الله ونعم الوكيل، ربي وكيلكم ان شاء الله. هذا واش نقول انا، هذا واش نقول والله العظيم غير ماينه، والله غير ماينه. وكاين ناس يدافعوا على هاد العباد ويدافعوا. الفيديو اللي قبل هذه اللي درتها انا على الناس، انا ضحكت على الجهل تاعهم وضحكت على المصطلحات الجاهله، ما ضحكتش انا على اللي ما قراش ولا على الانسان، ما ضحكتش على الانسان، انا ماني خير ما حتى واحد. باش وديروا في بالكم خوتي باللي شغل كي تدخل عندي دير تعليق سلبي ولا دير تبدا تدافع على الظالم وتدافع على الجهالة والجهل تاعهم وتقول لي انا كنت نتابعك ومن بعد ما نزيدش نتابعك، شغل ما اخويا العزيز هذا حق، هذا شيء يرجع ليك. دوك انا تتابعني تدي فايده، وفي التعاليق تسقسي ونجاوب خويا على اسئلتك والامراض تاع الطيور وما الى ذلك. كي désabonner من la chaîne تاعي وتولي تقول لي انا ما نزيدش نتبعك، هذا امر شخصي وحريه شخصية ترجع ليك، وانا ما راح تنقص لي والو، ما راح تزيد لي، ما راح تنقص لي، contraire انت راح تنقص عليك انك تسقسيني ونجاوبك وراحت لك فائدة في التعاليق والاخر، puisque انا ن bloquer direct غير نشوف تعليق سلبي ما نقراش، ما نكملش même pas نقراه direct ن bloquer، نمسحو ون bloquer مولاه. والله وتكون عندك 20 سنة معايا في la chaîne تاعي، تخالف قانون القناة ديالي، تخرج على موضوع الاخر ادنى وسمو ن bloquer ك direct. السلام عليكم، ما تحرقليش راسي والله. هذا ما كان خوتي، والله غير واش نقول لكم، والله شيء مؤسف ومخزي. السيد هذا اللي سبغهم ربي وكيلو، وان شاء الله يتوب على هذه الافعال هذه. شوفوا خوتي صبيغه كحلة هذيك، ما باليش الا شنو هذا، صبيغه ولا سراج ولا علاش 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 علاش. هاي لك شوفوا الصبيغه كحلة، شوف شوف، لا حول ولا قوة الا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.